مرحبا بك في أكلة جديدة. أكلتنا اليوم هي كسكس بالبسباس. نبدأ المكونات. هذوما 4 كعبات طماطم مقطعين جواد، 4 عرف بصل، بصل أخضر كيف هكا، شطر مغرفة ثوم شايح، شطر مغرفة ملح، شطر مغرفة كركم، شطر مغرفة فاح، مغرفة كبيرة فلفل زينة، مغرفة طماطم معجونة، مغرفة هريسة عربي، هذوما 4 قرينات فلفل قصيناها، رطل الكسكس فورناه، 3 رباطي بسباس نظفناهم وقطعناهم وفورناهم، مفورين في الكسكاس، كاس كبير زيت زيتون، صبوا الزيت، صبوا عليه البصل، ما نمشي تو نقلو البصل ونحضروا الصوص متاعنا ونقلو الطماطم ونحضروا الصوص ومن بعد نرجعو. البصلة متاعنا قاعدة تغلى، قلي الطماطم، ريحتها بالطالعة تفوح. نزيدوها شوية ونغطو عليها. فاوحة مدومة محرحرة تحل الشهية. حضرنا الصوص متاعنا طابت، خلطناها بالبسباس، بعد صبينا عليها الكسكس، خلطناها حركناها مليح، ريحتها فاوحة محرحرة بنينة تشهي، أكلة متاع طقس هذايا المطر تصب، الجو بارد، زيناها بالزيتون، قرينات فلفل مالح. نودكم ولا نشهيكم، تاكلوا صحة وبالشفاء، وما تنسوش الاشتراك والجام، وصحة ليكم، نتقابلوا في أكلة جديدة.